أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيها الأخوة في الله، عليكم أن تصوموا 6 من شوال، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام مصلى لأداء صلاة العيد الفطر، فشرع لنا الشارع العيد كما قال عليه الصلاة والسلام: إن لكل قوم عيد وهذا عيدنا. وأيضا قال النبي صلى الله عليه وسلم: فإذا كان يوم عيد مصلى لأداء صلاة العيد الفطر، فشرع لنا الشارع العيد كما قال عليه الصلاة والسلام: إن لكل قوم সকাল হলেই পাঞ্জাবি গায় ঈদের নামাজে যাব সবাই আকাশ জুড়ে তারার ভিড়ে খুশির সে রাত এসেছে চাঁদ উঠেছে ঈদের চাঁদ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فيا أكبر وعيد شديد والبدعية تجب على